ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. انا عبير يسري. لو دي اول مره تشوفوا قناتي ويا ريت تدوسوا لايك للفيديو، سبسكرايب للقناه لو اول مره تشوفوني علشان تنضموا لاسره القناه، ودوسوا على علامه الجرس علشان يوصلكم اشعار باي فيديو انا بنزله. وفيديو النهارده مطلوب مني بقوه وانا بعمله تحت تاثير ضغط الزن. هعمل معاكم سلايم زي اللي بيتباع بره بالظبط، بنفس الطرقعه بتاعته ونفس المطه بتاعته اللي بتوصل لحد تحت دي من غير ما يتقطع ومن غير ما يجراله اي حاجه. انا عشان اعمله شفت فيديوهات كتير وعملت تجارب كتير وكلها فشلت بصراحه. في بيتعمل بدي، في بيتعمل بالشامبو، في بيتعمل اي حاجه يعني. كله فشل. اكتر حاجه او حتى اللي ما فشلش ما ادانيش نفس النتيجه بتاعه سلايم اللي احنا عارفينها، اللي هي ما بيتقطعش وممكن ينزل يكون ماسكينه في الايد وننزل لتحت. وفي الفيديو ده ان شاء الله هقول معاكم كل النصائح اللي هتخلي السلايم يطلع ناجح، وحتى لو طلع مش مظبوط ايه اللي ممكن اعمله علشان يطلع ناجح. ويلا بينا علشان نشوف هنعمله ازاي. عايزين طبق ومعلقة، انا استخدمتهم بلاستيك علشان ما استخدمهمش تاني. وهجيب غيرة، ودي غيرة عادية بتاعت الخشب اللي بتتباع عند المحل اللي بيبيع البويات. وهحط منها شوية في الطبق، والكمية على حسب احنا عايزين نعمل قد ايه. وهحط عليها شوية مية علشان تخف واعرف اقلبها وتوصل للسمك ده. وبعدين هضيف عليها الوان طعام، اللون برضو اللي تفضلوه. انا هحط شوية من اللون الاحمر مش كتير علشان عايزاه يديني اللون البينك. وهقلب اللون كويس مع الغرة. وانا عندي جليتر فحطيت شوية عليهم علشان يديله لمعة، والخطوة دي مش اساسية. وبعدين المفروض اني احط معلقة زيت، فانا حطيت زيت عطري علشان يديني ريحة حلوة علشان تغطي شوية على ريحة الغرة. وهقلبهم مع بعض. ودي بقى الخطوة اللي هتخلي الجيرة تمسك وتديني شكل السلايم. ده اسمه دنكار، بيتجاب من عند العطار. انا جايبه شويه دول ب2 جنيه علشان انا مش هستخدمه غير في السلايم. هاخد منه معلقه صغيره على كوبايه ميه وهقلبها كويس لحد ما يدوب في الميه. وبعدين هحط منه شويه شويه على الغيره واقلب. وهفضل احط معلقه معلقه لحد ما الاقيها لمت معايا خالص وبقت تتشال من الطبق بسهوله. ابتدت تمط معايا. هغطيها بالستريتش او كيس، المهم الهوا ما يدخلهاش، وهسيبها ساعة. وبعد كده هطلعها من الطبق، هلاقيها بقت سلايم وبتعمل نفس الصوت الطرقعة ومش بتتقطع مهما اتفردت. طيب انا دلوقتي عملته وبعدين لقيته بيلزق ومش مظبوط. هحطله تاني من المية بالدنكار لحد ما المفروض ما يلزقش في ايدي خالص. والاولاد بعد ما تلعب بيه لازم اشيله واحطه في حاجة محكمة الغلق ما يدخلوش هوا خالص، لان الهوا هيخليه عامل زي الكاوتش وكده يعتبر باظ. طيب الأولاد بتلعب ولزق في أي مكان في الأرض أو في هدومهم، شوية خل نحطهم عليه ونسيبه شوية هتلاقيه طلع بكل سهولة. وبس كده، أتمنى يكون الفيديو عجبكم وأفادكم، وأشوفكم في فيديو جديد. باي باي.